وقت اللي تتحقر قدام الجماعة وما تنجم تعمل حتى شيء، احنا نجموا نعاونوك ونتشمتوا في العبد اللي ضحك عليك. اطلب شميتي ياخولك حقك. شميتي. عسلامة، اليوم اختار لكم في الشماتي صوت جعفر القاسمي باش نشمتوا في العباد. عسلامة، أنا هادي حبيت نتشمت في زميلتي درة الفورتي. الو. السلام. اهلا مدام. oui مرحبا، شكون معايا؟ شنو امورك؟ الحمد لله، شكون معايا؟ اخطبوط. نعم؟ اخطبوط. انت اخطبوط. اخطبيط. نعم؟ اش معناتها نعطيك كف سروالك يترخف؟ انا نحكي لك حكاية خشمك براي. انا نعطيك فازات اخرين. جميل. انا نعطيك فازات اخرين. اي نقول لك حاجة، نعطيك بونيا نجيبك في بولونيا. اي هذوما عاد فازت نحن صغار قبل. بيب بيب. عم حبيب حبيب هز مرته للطبيب، اشرالها دبوزه حليب. دبوزه حليب وكلها كعب زبيب. هذه الدوس طبعا سكر في الكياس يحسب حتى ال 11. لا باين ما نعرفش. donc انا قلبي معبي، نحب نزيد نحكي شوي. انت الحاجات اللي تفرجنا فيهم قبل فهمني، à part ان قط ان جو صرفه قط صرفه جو ا اي او. شكون؟ الو. اخطبوط. شكون؟ اختاري من هذيك شكلي شكلها فاطمة السراقه. شكون قال لك فاطمة السراقه؟ يا سلمان ريد عايش ولدي. هيا شكون معايا؟ قل لي توا. اختاري من هذه عصفور فوق الشجرة يحسب حتى الحجر. على عمار اليوم. وقت اللي تتحقر قدام الجماعة وما تنجم تعمل حتى شيء، احنا نجموا نعاونوك ونتشمتوا في العبد اللي ضحك عليك. اطلب شميتي ياخولك حقك. شميتي.